تخيل معايا ان جات لك فرصة عمل مهمة جدا وجالك اتصال تليفوني بيقول لك ان الانترفيو بكرة في القاهرة ولازم تيجي بكرة الصبح ضروري. بسوء الحظ ان الانترفيو قبل العيد بيومين وكل وسائل السفر زي الاتوبيس او القطر الدنيا مسحومة جدا. هنا بقى تيجي فكرة المهمات، انك في الوقت ده عندك احتياج شديد جدا انك انت عايز تسافر. هنا بقى تقدر تحول الاحتياج ده لمهمة او وظيفة مؤقتة ترفعها على موقع كاروتس عشان تقدر تلبي الاحتياج ده. تحياتي، انا محمد احمد وانتوا هنا على الباسطة. النهارده هنتكلم عن فكره المهمات في موقع اسمه كاروتس. الموقع ده فكرته بتعتمد على الاحتياج، والاحتياج ده ممكن تحوله لوظيفه مؤقته او مهمه زي ما بيقول عليه الموقع، بغض النظر عن طبيعه المهمه دي حتى لو ما كانتش مألوفه. تعالى دلوقتي نتكلم عن المهمه بشكل مفصل اكتر، وكمان تفرق ايه عن الوظيفه العاديه اللي هي الفول تايم او البارت تايم او الفريلانس. المهمات في موقع كاروتس بشكل عام هو اي احتياج مهما كان حتى لو طبيعته مش مألوفه، تقدر تحوله لمهمه مؤقته او مهمه بتاخد عدد ساعات معينه او ايام، وكمان ممكن توصل لاسابيع عشان تقدر تلبي الاحتياج ده. وده طبعا كان واضح من الفيديو الترويجي بتاعهم لما جابوا البروفيسور في مشهد تبادل المساجين في مسلسل لا كاسا دي بابل، بيطلب فيها واحده شبه راكيل عشان يهربها من السجن، او في مشهد الصحفي اللي كان عايز يعرف معلومات عن مصابي فيروس كورونا فبعت مهمات عن طريق موقع كاروتس في بدايه ازمه انتشار فيروس كورونا. وده طبعا شدني ان انا عايز اعرف اكتر عن كاروتس وكاروتس دي بتعمل ايه. دخلت على الموقع بتاعهم ولقيت قصص بتحكي انك انت ازاي بالمعنى الحرفي تقدر تستخدم الموقع ده بطريقه ذكيه في انك توصل لاي هدف مهما كان عن طريق المهمات دي. واللي عرفني بالشكل ده اللي انا دخلت على القصص بتاعتهم وقريتها بشكل كويس بحيث ان انا اعرف بيعملوا ايه بالظبط. وضحت لي ان فيها مجالات كتير هتلمس كل واحد فينا عشان يقدر ازاي يستخدم الموقع ده ويلبي الاحتياج بتاعه. واكثر قصص انا حابب ارشحها لكم وهتلاقوها في الاباوت اس كده في الموقع بتاعهم هم 5 قصص. اول واحده، ليه البنت الجميله حظها سيء في العلاقات العاطفيه، صراع الباد بويز والجود بويز. ثاني واحده هو برج الجوزاء ومعاناه طلبه الدراسات العليا. ثالث واحده الاهلي والزمالك ويلا بينا على القمه. رابع واحده وهي الشوكولاته السويسريه. واو. خامس قصه، اشتغل في جوجل ولا فيسبوك. تعالوا ندخل على حاجه مهمه وهتفيدنا كلنا، ان المهمات في موقع كاروتس بتتقسم ل3 انواع: فول ميشن، سبيشال اوفر، وشاريتابل ميشن. تعال نتكلم هنا عن الفول ميشن. المهمه دي بتعتمد على عدد ساعات او ايام، والفكره الجديده هنا ان الموقع عمل حد ادنى للاجر في الساعه، وبعد كده تقدر تطلب من طالب المهمه سعر اعلى وتتفاوض معاه. بس خلينا متفقين ان مفيش حد يقدر ينزل عن الحد الادنى اللي حدده الموقع وهو 15 جنيه في الساعه، وبعد كده الساعه بتزيد على حسب الاتفاق ما بينك وما بين طالب المهمه. ايوه انا عارف ان انا دخلتك في ارقام كتيره ودوشت لك دماغك، تعالى معايا بس لاخر الفيديو عشان اقول لك على شويه حاجات زبد واشرح لك كمان الارقام والعروض اللي عاملاها كاروتس لفتره محدوده جدا. ندخل في المهمه الثانيه وهي السبيشال اوفر. وفي المهمه دي انت ممكن تعمل ارباح مهوله انت ما تتخيلهاش، لان ببساطه كده ان فكره السبيشال اوفر بتعتمد على الاحتياج والوقت المعين جدا بالنسبه لطالب المهمه. ان مثلا في شخص عايز يخلص احتياج ذو قيمه عاليه عنده في وقت قليل، وكمان عايز يوصل لمعلومه مهمه جدا او نادره مش عارف يوصلها بالطرق التقليديه، او فيديو نادر، او مثلا المحفظه بتاعته وقعت منه فهو في امس احتياج ان هو يلاقيها، فينزل مثلا على سبيشال اوفر ان هو يا اخوانا انا المحفظه بتاعتي وقعت وانا حاطط 5000 جنيه مكافاه للي هيلاقيها. او ان حد مثلا يطلب حاجه من دوله اجنبيه او من داخل الدوله، وخد من الامثله دي كتير. ممكن تلاقي دكاتره نفسيه محتاجين عدد معين من الطلبه بتاعت الثانويه العامه عشان يشوفوا الضغط والتوتر اللي بيحصل لهم ايام الامتحانات بتاعتهم عشان يعملوا عليهم دراسه. وما تستغربش طبعا لما تلاقي حد طالب سحليه نادره ومش موجوده غير في جنوب افريقيا او ضفر اسد مثلا. والحد الادنى للسبيشال اوفر هو 500 جنيه. والرقم ده مش مقتصر على 500 جنيه بس، احنا اتفقنا ان باتفاق ما بينك وما بين طالب المهمه ان الحوار ده ممكن يوصل لملايين، وبالذات في السبيشال اوفر ولوفات ملايين فلوس. وهنا كاروتس بياخد قيمه قليله جدا في السبيشال اوفر وهي 5%. ومش بس كده، انت لو عايز تشتري مثلا لوحه فنيه او رسمه معينه مثلا ب 600,000 جنيه، هنا مبدا ال5% مش بيتطبق، لان مبدا ال5% بيتطبق من جنيه ل 400,000، وبعد كده كاروتس بياخد 20,000 جنيه على اي حاجه اعلى من قيمه 400,000 جنيه. فانت متخيل يعني انت لو بتلعب حاجه فوق ال 400,000 مش هتتحسب بال5%، هتتحسب بس 20,000. دي حاجه حلوه جدا لما انت عايز تبيع مثلا عقار معين او عربيه معينه. انت متخيل ما فيش حد يقدر يسمسر عليك مثلا بره ولا حاجه. فالموقع ده مهم جدا في الحته اللي زي دي. وبرضه هرجع واقول لك ما تنساش تقرا القصص. وثالث نوع معانا هو الشاريتابل ميشن، وده نوع من المهمات عجبني جدا لانه خيري وبيساعد اي حد بدون اي ربح. تخيل معايا ان في شخص بيدور على فصيله دم
او سالب عشان يقدر يلحق والدته لانها تعبانه جدا ومش لاقي اي حد حواليه لان الفصيله نادره زي ما احنا عارفين. فهنا بقى يظهر موقع كاروتس ان الشخص ده يقدر ينزل عليه مهمه يطلب فيها يا جدعان انا محتاج فصيله دم او سالب، ويبدا يتابع مع الناس لغايه ما يتوفق مع حد وبالفعل يلاقي حد. وبكده ان الموقع ده نجح بشكل كبير جدا انه يلبي اي احتياج حتى لو كان خيري. ده غير طبعا الجمعيات الخيريه انها ممكن برضو تنزل مهمه على موقع كاروتس تطلب فيها ناس تجهز حاجات معينه، ترص حاجات معينه، تنظم افطار معين، وده من غير اي فلوس لطالب المهمه او مؤدي المهمه. تعالى بقى هاخدك من حاجه لحاجه، ودلوقتي تعالى نتكلم عن تفرق ايه موقع كاروتس عن التوظيف، عن الفريلانس، وكمان على السوشيال ميديا. بشكل بسيط جدا ان اول حاجه ان الامان عالي جدا في موقع كاروتس، لان عشان تسجل على موقع كاروتس ويحصل معاملات ماديه وتحويلات لازم ترفع بياناتك صحيحه، وكمان ترفع اثبات شخصيه، وبعد كده بيتم مراجعه كل البيانات دي قبل اساسا ما تقدر تستخدم الموقع. واول ما الاداره تتاكد انها صحيحه يبدا انك انت تعرف تتعامل مع الموقع بشكل سلس جدا. وكاروتس هنا بيضمن للطرفين ان طالب المهمه مش هيدفع اي فلوس غير لما يتاكد ان المهمه دي تمت، وان مؤدي المهمه هيضمن بشكل كبير ان بعد ما يؤدي المهمه دي ارباحه هتوصل له بشكل صحيح. والامان ده مش موجود بنفس الدرجه في الفريلانس او السوشيال ميديا او حتى التوظيف. تاني فرق معانا هو المينيمم ويجز بير اور اللي اتكلمنا عليه من شويه، ودي حاجه طبعا بتميز الموقع عن اغلبيه المواقع، وبكده موقع كاروتس قدر يحافظ على السوق من اي خلل. وبالمناسبه ان الحد الادنى للاجر ممكن يتغير من فتره والتانيه، يعني زي ما اتكلمنا ان اول ساعه 40 جنيه ونص في الساعه وبعد كده 15، ده ممكن يزيد عن طريق اداره كاروتس مثلا بعدين في المستقبل، وممكن يبقى اعلى بكتير، يعني هتكسب فلوس. تالت حاجه اللي بتتفق فيها كاروتس مع السوشيال ميديا وبتختلف فيها مع الفريلانس والتوظيف هي ان مش شرط يكون عندك اي مهاره قويه او حتى خبره عشان تسجل في موقع كاروتس، لان ممكن تؤدي مهمه زي انك انت توفر كتاب لحد معين. دي مهمه في موقع كاروتس هتلاقيها مش متطلبه اي خبره ولا متطلبه اي انك انت يكون عندك مهاره، او انك انت ممكن تجيب طلب معين لحد في منطقتك طالبه على موقع كاروتس ان هو مثلا محتاج حاجه معينه، انت تؤدي له الطلب ده او تجيبه له مثلا، وساعتها تحصل على فلوس، وبرده ده مش محتاج خبره ولا اي حاجه. وبرده عايزك تروح تتفرج على القصص. وطبعا بيتفق مع السوشيال ميديا ان هو سهل الاستخدام ما فيهوش اي تعقيدات. رابع حاجه ان طبيعه موقع كاروتس ان هو يقدر يخليك تفصل مهمه على حسب احتياجك الشخصي، لانك انت ممكن تقدر تطلب مهمه وحد ينفذها لك في مكانك مش شرط عن بعد زي الفريلانس. هنا الموقع ده بيتميز عن الفريلانس ان هو يقدر يعمل الاثنين، انك انت تقدر تنزل تنفذ مهمه في مكان مش شرط يكون عن بعد. خامس فرق واللي بيميز كاروتس ان كاروتس داخله او بتستهدف فئه الطلبه وبالاخص الجامعيين عشان يقدر يوفر لهم فلوس في جيبهم ويدخلهم سوق العمل بطريقه غير مباشره، وده طبعا من غير ما ياثر على دراستهم ولا وقتهم. وكل ده هيتشرح للطلبه في فيديو مستقل وهتلاقيه في الوصف تحت الفيديو. ده غير مميزات تانية كتير في موقع كاروتس هتلاقيها زي مثلا خاصيه الانونيموس. الخاصيه دي ان انت بتظهر كمجهول محدش يعرفك انت مين، طلبت مهمه ومش عايز مثلا انت تظهر نفسك، دي موجوده في الموقع. او انك انت طلبت مهمه معينه فعندهم قوه فلترات ان انت تقدر تنزل مهمه وتطلب حد معين في مكان معين وهتقدر توصل له. ومن المميزات التانية كمان ان انت كمؤدي للخدمه لما تيجي تتفاوض مع طالب الخدمه انت هتتفاوض في السعر او بالسعر اللي يريحك، لان انت ما بتتاثرش بباقي الاسعار، يعني انت ما بتشوفوش بعض. الناس اللي بتكتب في الكومنتات انت يا دوب بتتفاوض انت وطالب الخدمه بس، ما بتشوفش باقي الكومنتات التانية. دي حاجه كويسه ان انت تتفاوض براحتك مع طالب المهمه. وحاجات تانية كتير هتعرفها لما تبدا تستخدم الموقع. اوعى تكون تهت مني، فوق كده معايا. دلوقتي تعالى اتكلم عن الحاجات الجميله والعروض والباقات اللي عاملاها كاروتس. لافيني ايوه حبيب قلبي. كاروتس هنا بتقدم 4 باقات: الجرين كاروت، اليالو كاروت، والاورنج كاروت، والبيربل كاروت. كل باقه هنتكلم فيها عن طالب المهمه ومؤدي المهمه. اول باقه وهي الجرين كاروت. قيمه الباقه الاستثماريه هنا مجانا. تعال نتكلم عن الصلاحيات المتاحه لطالب المهمه في الجرين كاروت. تنزل مهمات في صفحه البيزنس مجانا. الحد الادنى للاجر في المهمه الواحده هو 55 جنيه لاول ساعه، وبعد كده 15 جنيه للساعه اللي بعد كده. وكمان تنزل مهمات في صفحه السبيشال اوفر مجانا، والحد الادنى هنا في السبيشال اوفر هو 500 جنيه. وقيمة الخدمة اللي هتاخدها كاروتس هنا هي 5% زائد 55 جنيه. اما بقى عن مؤدي المهمة فهو غير متاح ليه تنفيذ اي مهمات في الجرين كاروت. تاني باقة وهي اليالو كاروت. تعال نتكلم فيها عن طالب المهمة ومؤدي المهمة. قيمة الباقة الاستثمارية هنا 25 جنيه سنويا. هنتكلم عن الصلاحيات المتاحة لطالب المهمة. يعرف ينزل مهمات في صفحة البيزنس مجانا. الحد الادنى للاجر في المهمة الواحدة هو 55 جنيه لاول ساعة، وبعد كده 15 جنيه للساعة اللي بعد كده. وكمان تنزل مهمات في صفحة السبيشال اوفر مجانا.
مجانا، والحد الادنى هنا في السبيشال اوفر هو 500 جنيه، وقيمه الخدمه هنا اللي هتاخدها كاروتس هي 3% زائد 10 جنيه. اما بقى عن مؤدي المهمه في اليالو كاروت ان قيمه الباقه الاستثماريه 25 جنيه سنويا. هنتكلم عن صلاحيات مؤدي الخدمه في اليالو كاروت. الحد الادنى للاجر هنا هو 42 جنيه ونص في الساعه، وبعد كده 15 جنيه، وطبعا الموضوع بيزيد حسب الاتفاق بينك وبين طالب المهمه. وانت هنا كمؤدي المهمه على اليالو كاروت مش هتعرف تستخدم السبيشال اوفر. ثالث باقه معانا وهي الاورنج كاروت، هنتكلم فيها عن طالب المهمه ومؤدي المهمه. هنا قيمه الباقه الاستثماريه 100 جنيه تدفع سنويا. تعال نتكلم عن الصلاحيات المتاحه لطالب المهمه. تنزل مهمات في صفحه البيزنس مجانا. الحد الادنى للاجر في المهمه الواحده هو 55 جنيه لاول ساعه، وبعد كده 15 جنيه للساعه اللي بعد كده. وكمان تنزل مهمات في صفحه السبيشال اوفر مجانا، والحد الادنى هنا في السبيشال اوفر هو 500 جنيه. قيمه الخدمه اللي هتاخدها كاروت هنا هي 1.5% في السبيشال اوفر. اما بقى عن مؤدي المهمه في الاورنج كاروت، هنا قيمه الباقه الاستثماريه 100 جنيه تدفع سنويا. هنتكلم عن صلاحيات مؤدي الخدمه، والحد الادنى للاجر هنا في الاورنج كاروت ليك انت كمؤدي للخدمه هو 45 جنيه في اول ساعه، ومن بعد كده بتبدا عادي 15 جنيه. هنا بقى هتعرف تأدي المهمات في السبيشال اوفر، والحد الادنى في المهمه الواحده هو 500 جنيه، وقيمه الخدمه هنا اللي هتاخدها كاروت هي 5%. رابع باقه وهي البيربل كاروت. الباقه دي ان في مبلغ معين بيدفع مدى الحياه، والمبلغ ده هو 150 جنيه. خلي بالك ان الباقه الرابعه دي باقه لفتره محدوده جدا، يعني حاول تستثمرها وتجري عليها. تعال نتكلم عن طالب المهمه في البيربل كارد. تعال نتكلم عن الصلاحيات المتاحه لطالب المهمه. تنزل مهمات في صفحه البيزنس مجانا. الحد الادنى للاجر في المهمه الواحده هو 55 جنيه لاول ساعه، وبعد كده 15 جنيه للساعه اللي بعد كده. وكمان تنزل مهمات في صفحه السبيشال اوفر مجانا، والحد الادنى هنا في السبيشال اوفر هو 500 جنيه. قيمه الخدمه اللي هتاخدها كاروت هنا هي 1.5% في السبيشال اوفر. بقى عن مؤدي المهمه هنتكلم عن صلاحيات مؤدي الخدمه. هنا الحد الادنى للاجر زي الاورنج كاروت بالظبط، 45 جنيه في الساعه الاولى، وبعد كده 15 جنيه. هنا بقى هتعرف تأدي المهمات في السبيشال اوفر، والحد الادنى في المهمه الواحده هو 500 جنيه، وقيمه الخدمه هنا اللي هتاخدها كاروت هي 5%. كده خلصنا الاربع باقات اللي هم الثلاثه اساسيين والواحده الفتره محدوده اللي اتكلمنا عنها اللي هي البيربل كاروت. تعال بقى ندخل على العروض القويه وهتجري على الموقع جري، وهم عرضين. العرض الاول وهو الاعداد محدوده جدا، ان اول شخص من كل مركز من مراكز الجمهوريه كلها هيسجل اول واحد على الموقع هياخد الباقه اللي هي ب 25 جنيه او ال 100 جنيه هيدفعها مره واحده مدى الحياه. متخيل؟ يعني عايز اقول لك اجري على الموقع عشان تبقى اول واحد من كل مركز على مستوى الجمهوريه يسجل في الموقع، فهيدفع 25 جنيه او 100 جنيه مره واحده مدى الحياه. والعرض الثاني هو الفتره محدوده، انك انت تمتلك باقه استثماريه من باقتين اللي هي ال 25 جنيه في السنه او ال 100 جنيه في السنه. والعرض ده ميزته ايه؟ ان انت هتقعد تدفع سنويا حاجه ثابته مش قابله للزياده الدوريه اللي هم هيعملوها في المستقبل. فانت خلي بالك ان العرض ده اللي انت لو اشتركت فيه مش هتكون خاضع للزيادات اللي هيعملوها. يعني الباقه الاستثماريه اللي في الموقع ده هتلاقيها تزيد توصل 50 و100 هي الباقه ال 25، والعكس برضو الناحيه الثانيه اللي 100 جنيه ممكن توصل 150 و200. تحاول بقى تستمتع بالعروض دي وتحاول تلحقها. وخلينا متفقين برضو لما كاروتس تيجي تقول لك هي هتاخد بس 10% او 15% او اي رقم هتقول لك هتاخده، فهي بالفعل هتستقطع الجزء ده بس. يعني هتعمل حسابها الحاجات التحويليه زي الترانسفير بتاعت مثلا فودافون كاش. لو فودافون كاش بياخد حاجه معينه فهي هتعمل حساب الحاجه دي، فما تقلقش. الحاجه اللي هتقول لك عليها انت هتاخدها فانت هتاخدها بالفعل من غير اي خصومات. هتيجي تسالني وتقول لي يا بسطه هو انا بعد ما اخلص المهمه واديها هاخد الفلوس بتاعتي ازاي؟ هقول لك ان الموقع عمل حاجه بسيطه جدا وبعيده عن التعقيدات تماما. قال اللي احنا في البدايه هنستخدم فودافون كاش، وطبعا زي ما احنا عارفين ان طريقه فودافون كاش طريقه سهله جدا، فهتعرف تاخد فلوسك بطريقه اسهل من السهوله. موضوع انهم يستخدموا فكره فودافون كاش في الدفع والعمليات التحويليه الماديه دي فكره لطيفه جدا، لان انت فودافون كاش سوبر ماركت تحت البيت ولا امان اخر الشارع، هتعرف ان انت تتعامل بسهوله مع فودافون كاش. دلوقتي هنتكلم عن كاروتس سيرتيفيكت. ايه ده؟ هي كاروتس ممكن تديني شهاده؟ كاروتس هنا هتديك شهاده واللي تثبت انك انت اديت مهمات على الموقع بتاعها اذا كان خيري او بيزنس. والشهاده دي بتبقى عباره عن موجود فيها الفيدباك بتاع الناس اللي انت اديت لهم المهمه دي والتقييم بتاعهم ليك، وطبعا بتبقى طالعه موثقه من كاروتس نفسها، وده هيفيدك طبعا في السي في بتاعك. وعشان تقدر تطلع الشهاده دي فانت لازم تعمل 10 مهمات اذا كان خيري او بيزنس على الاقل، وتقدر تطلبها بعد سنه من اشتراكك في الموقع. اي حد بقى عايز اي حاجه في موقع كاروتس يسيب لي كومنت تحت وهبدا ارد عليه على طول. خد جزر. سلام.